الزول في اللون مرحبا يسوان دي تذويلة الناغ أرملمي وقبل كل شيء ونينيغ صح الفضل نون استزمرت نون إما راكن وادي توالينا الساكية إن شاء الله هتساعد ميدنا تسويحتي جرزن أمشي تزرام نكون فريد نتاوي وين داهيل إغيانا نوكلي يعني نتي وشوليني مرة إي بيان سور داهيل أجديد أنا حتى نسمح ستيتا غشتاكيا ثورة نغال أرغوان قيمتي لنا أقلي جيدا أقلي جيدا أقلا نغال دار غوروان أمشي كنيوننا دابا أمشي كتسلامي تا غشتاكي أهات تزرام أنا وكديوساني لنا غساكيا بلا العضيل أنسترحب السيون وفنان سيون وشناي عزيز مليح مليح تقولون تمورا القبايل ديك عزيز مليح مليح تقولون جزايريني مرة ماس فرحات مدروح انسوفي سيا فرحات صحيت صح الفاضوريك صح الفاضورك عنوان ليكيباكي وكودي غادي توالين فوالا ان شاء الله رمضان سعدي انا نوثن الصراحه سنفقيت كينا غدي يسن العزاد الحرمه نتساث وكذي ليس مسا دليله الزولي اسم نسوفه مسا دليله يعطيك صح انا سوفي ديك الشيء نمي صح السوفه هذا من حند ذهبيه ذهبيه خير الزول ليش الله يبارك هنا ندنو غير ثار غورون الزول ذهبيه بخيرة اللب الحمد لله الحمد لله نص فرحة نعم يعني أنوث فرحة أنوث بعد انك وكيت توالي بون فوالا زواجي ديالنا تورا فوالا من بعد انواث ديوني قفدان كحملنا الفن قاسمي مزي داير وزاري غارمك وزاري ودي يفن وايضا كذا سكا وكذا الفناس كذا نتانا ذنك نراهث يخدم المكتوبة هذا تيعاد نعطي مليليث بلا ما يشاور غيسين كي زاري غوتو شاور غارب فوالا مي سينو فرحات شاكين سمعتي سينا مليحة كديني غنواث باسكو ذاك كويلا الميستير فوالا قارند يعني مدن قارند فلاش سعد ان فيزاج دو كوميديان يعني غنذم دان كوميديان يعني دابري ان فيزاج دو شاريدي نهضر فيا كيا والله ما زريخ والله ما زريخ وتولي غير ماني وطاس فوالا ماشي بالك يعني تحب تبارتيسيبي هكا كي دون دي فيلم دون دي نو لو كان كني وما كاقلي ديجا بارتيسيبي بون ثورة النار الحمد لله أود ويناري بارتيسيبين مي بون هذا كاينين ناس كوميديان كي ماشي الحاجة السنة هاث لو كان هاد السيغة هاث وسي دو على ماذا واليو هاث لو كان هاد السيغة سواهي ماني وذي غنا هذا فهاثي سهلي وزاري غالا ريحي قمي ذناغ ثورة نختار حوايجك نحملك طاس كاز ربي ثورة نغال على صحيت نغال الثر سهل وايض أهل جيوث تيماتس تيماتس كيف توقع مليح دي ثساس كنقار القبايل تساد قويثورو ما تنفارق ثمطو ثاكية ثورة تنسقسيت ثورة ضحكو ثاقسيطيس هي واس نسمح سيس اني نغد ذا شو يلا نبغى نفهم السلامة كانت ساكن الكوراج واش هاد هضر غامي خاطر شيني يعدن غافي اللي ماشي دينو قبل ربي صح يعدى ديك الفاطل يعدى الموحل قاعدين في اللس خاطر شمينا كي نصح تقشيش تشبان تاكيما تروح الدنيا ثيسوس دقي مواره كنا شاك في لا سوسيتي كنا غيوار الحال كنا تاقشيش كيدنابين بعدا تيدارن سي با فاسيل امي ماشي دايني سهلا لكن هذا حملك ماي حملك من الكيل
نتوالي ظني الحالة زداتي ذهبية ديالي ثلاثة قشيش تمثل سار كلي لا تخدم تيغوارة لا تقار دي سونطر التعليم تبدل فلاس دونيس بدل فلاس كلشي كي ناصح هاي لما شامينيغ معليش تسقسي معليش راك مسقسي سقسيت معليش معليش هايلي فغاك نيت تسقسي ثباحنت يعني اني نغد اسكو الزمان غيديني اشو نيضان كيمينيا يعني سوق موشين نبغاك نسل سكيميم اني نغد وارتو كاث هذيك سكينة سيدي هذا ثاني ذنا ذا فنان يتغني واكي زرات مثلا زنيتسا سنة عقلت هلا ايناس احكوا يا زدي انت يعني ذا شو نظام ذنتسا ثاني ناس الناس وتقدر أخلي دقايق حكوية في ناس نمشي كنبوينا نمشي حكويا غيد أمشي مثارة غرا على كل حمي على كونطابيليتي اللي غنكتب من داكلتي يعني كفا غادي نروح سخان هذاك كون داكلتي نروح هادنا من بعد سدي ينايد عند تساغم الدواء الدواء نعم الناس باقي كانت فارماسيان ينايد يدو سناتي دندا من بعد فرجة صراحة سجاية صراحة انت ينايد تدو ناس خاطو تدو غير يقدر حق سخام هادشي ما تحمل على ما راه طيق تدو غير سخام سجلة ومن بعد يبوي بالسيف ينايد خاطي سناتي كان عندك لا فارماسي اسم بابا ينايد سنغ بابا ومن بعد غايبوي كني ضموطوس غايبوي راس خاطي وتنايا ردي تنايا كل كاي تفيد تيجي قرحيه ناس خاطي وتدو غير روحها سخام ريما بعد هي ماشي دنك كاينين يبوي تكيبوي ينايدك ما تنافضي تسوغي ناس وتنايا راه يبوي من بعد يغومي غني وهي تنايا كسافو تيقول تنايا راه قرحيه داكي قرحيه دقلي تقلغور مايك تقلغور تاكيد فيا كتولي يعني تمثلتك فريمون تسنى المليح ولا كنقارن مس فرحة مدروح مي ما تساعد ولا في دينا في يعني في لا سيتوياسيون يشبان تاكيا في تمثلت في تقريح يشبان تاكيا خلا يعني توشولين تورا كي كانت تولي دي ثمورة القبائل ديال الجزائري مرة انا ان تولي كان ثي وشولين الا ندير لا سيتوياسيون مساكي اني اول غوري ثم زواروس ثم ستم ثقي ماشي كان تجارح ولا ون تجارح تاسا تجارح كلش مي شو غادي نير
بون تصوض كمان تحكوا شي طوح يمكن بغض الهضره بوكو بلوس افوسيرم باسكو هكا ولا يعني ماشي مسنو التمثالاكي معناتها تقشيش تاكي يعني سيرمونتيسا يعني الا وسير ما اللي ماكي طريقه تفهم يوث الحاجه باللي اين سيدران ماشي الحاجه اللي بغي يسوفوسيس ماشي الحاجه متعمد هكا دونك زعما تضرو يثمطو زعما تضري ورقه زعما تضرو بيبي دونك ديجا لو فات الا قتحسوا باللي وصل لي مارا تلقى تواظلم نزرا ماشي ديك ميني جوستومون باش تلقى كي قد تفهم ضوء التما باللي ولاش ديك العيب ماشي في لا ميقلا العيب في ذيك ميبوين يشمي ثرى فلاس يشمثها في ذي تيبوين تحرير ذهبية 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 عقلي ذاك عقلي هذا ذهبي خاطر تقدر خطي عقلي ذاك ذهبية ذهبية أخي تصوضامان في كمان أولينا صافا وريدا كيسكون في لا اون كوب نغ مدام سافا كميغوارا سافا شوت مدام يا اخي مدام سمحي سمحي يا مدام يعني با دونجي يا اخي نسحقني في كذا كي نو كاين تسدو ياك في الحساب هو خاطي صدر صحيت هي غير لاس جو سي با يمكن لو كان زرعوا ثوره باللي تقشيش تلقى تنفع توها فوروري وتوها فوروري هكا عقلي جيدا عقلي جيدا معليش سي بون اون روبرون معليش امي نعم بغيتك تسلم لي بيان سور بيان سور حملي كام برتقال هي او لا لا سي بو الله يبارك نعم الله يسلمك خاطر تشمينا اللي خاطر وقي حملك ماي مثلا يتغني ناض حملات ما يتغني حملات إني أنا ذي شو الزمادة سنتيني من زمان سنسمي ذي العباد كخدمنا كي تحذايين يوراش مرة دي ثواشولين وكليك كنقارني دي سوسيون تقرا حين دي قولاون اشو الميساج يعني كي سنة سنتيني هو الغوري كاش دابور كي يلعب هذا كاسنيني كون يشفى ربي باسكو اهلكن باسكو ماشي يلعب نورمال يك زعما هذه خدمه هكا ثورك شينا تفاضل فرايق تروحوا على الشغل كيوث اكيد واش باك يصل منك شيني امك ساقتش تاكي صافو قراره صافو تفارق وخا من سن صافي موطو خطيب كتسمح لي موطوني خطيب خاطر ذهبيه هذا ذهبي ورتقوا هذا ذهبي ورتقوا هذا ريق تقول معليش خاطر في كاسي صحيه تزولي اخي لا اخذت صوره ذهبيه بس واش طاحبه معك مدام خاطر ولا شيء ولا شيء مدام يروح انا من لي توجور كوم سا خاطر لا سي ترو فو لا كومبروندر ماشي امي كي تخدموها كيف الدليل اسمي ذهبيه تقول هذا هذا يقول لي شويه نكوني كان ولاش موطو ذاكي ولا شيء ولاش موطو ذاكي الا الكاز وزما فغيض تصور عقلي جيدا عقلي جيدا شاونينا تزراد ما الا زراد كالك بار تورا غمكيمينا لي كاياكي تن ديجا الفات سوال دار غورم سي ديجا ثان يلها ديجا ثان كروب امشي كنزار تنخدم لي طرافيك دوركان مثلا تتاوين وتي تتارا نارا ولا ذراش الوحوشاكي ما تجي سامحيني قرحه انا خدت صوره مدام شو كليو غدا فيها قرحيك سفوسي
سي بون ما تجي انا نجي كسفوسي خاطر تقعد لا تسجل تقعد تسجل ديما ما يجي لعندها يذنك يا يما تقعد لا يما تقعد يما ياك يما اسمحي يما يعطيك الصحة وين كانت تخدم فريمون داين ترى ها يما داين يا خلقي يا خلقي انا صفحة غور كماري لا شوف يا خلقي خاطي داين شو كني خنقن ولاش ورتو قاد ورتو ولا شي خدم ذهبية داين ولاش هذا اللي فسني موليتنا ها شدي فس تقعد لا ياك شو بدنا شي فسني تقعد لا تجد يما يا واش فيها On est bien sensible, non? هذا كي تصدق قوي تصدق قوي تصدق فاش سمحها خاطر فاش سمحها لا معليش لكن اسمع faut comprendre tout سمح لنا نيتي با كوم فاش سمحها اي ماشي كومام سي اون سيتوياسيون شو على صار انت تلعب ذاك تلعب هاك الله يبارك ها زماز كذا يلاقم كنيس زماز كذا يلاقم كان قماس تجي ها ذهبية ذاين ها ذهبية ذاين ياك كان تصد شطة تصد شطة Madame, une pause de 2 minutes s'il vous plaît. On va calmer un peu les esprits. C'est pas possible de. ذهبية تصد شطة Voilà, donc vous faites passer une pub نعشو ومرنا يسهل الرئيس. يا ذهبية صدق سميت واقي صدق سميت غيلاس اسمي ساعة كرماش فين غيلاس مصر خايف ميس الخالي فوالا تغني انا غني الواحد يباس عقلي جيدة فغي غامين غذاين سواين فاثن يعدى يروح ماشي ذكمي لاقا خسو لمكن عزيز ضام الروح فغي غاض روحه افري ذارغ يفاد في الجرام خاسور ذا الصبراغ ورستي زميراغ اتوعر الغيفام يبوس منا انا مزوجة ما تشاكنا الفرح بكنا ذرا خام الحني ما قرفا ما كنا راثقنا اثني دروغ في الله فغي غامين غذاين سواين فاذ يعدى يروح ماشي كمي لاقا خسو لماكن عزيز الامر تنميرتك فرحات تنميرتك جوستومون شو جاك خصك دافيا نورمال نورمال Qu'est-ce qui se passe là? C'est trop bon, non? هذا في هذا تقعد هذا ياك تقعد هذا مع خطي ما خطي
اجدي قلت لك اجدي روح اسقي روح اسقي كلينيك تاع ربي ولا غدا ليدا قيمه مسلمة مسلمة مرحبا يسك البركه. خاطي ماشي ذهبية الفيزا مسات ذلك ماشي غيرس أنا دارنا ها هيك شمال حين مراد مسلمة يديك هذا كان كيخلق C'est bon. Caméra cachée. D'accord. Eh ben, j'espère que c'est réussi. Je suis très content. إيمي de la comédie تخدمي ما ماشي صح. Voilà, parce qu'on est là dans un monde triste. Donc finalement, la tristesse nous Sahara. Alhamdoulilah. Alhamdoulilah هي ماشي صح. Voilà. سمكة فرحة. مع السلامة مراد. أنا كي شفت هذه أنا بالي تعرفها. Non. Heureusement. C'est vu pas mal de fois. زريغة parce que ولا كم تصمدين تندا زريغة. Donc voilà pour moi, Samodine est une victime. Donc j'ai pas pensé à autre chose. Vous venez d'être piégé à la caméra cachée. عقلي Ah ben, عقلك كذا. هي مغار. يزيدنا الثقة. فانا ربي ويجي موضنا جيت كذا نابين جارحن ولا ونا كنت سيوين وفانا زندي في ربي شفا فوالا زندي في ربي شفا وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هذه فك طالما في ثمورتنا اون جينيرال فوالا صحة رمضان نوان ان شاء الله هذا رمضان اغدي وين تصل لهنا يوجدوا ذاك الجزائري كان دلنا الموند اونتي ان شاء الله هكا ثقارش تاقي خدم منها تيلم نشرح ميس فوالا اي خاصكني ثودي ميس تفمي مي اوني نعطيكم صحه ان شاء الله كانت تيلي كيك شوز دو بينيفيك فوالا Très bénéfique. ان شاء الله جو ليسبير عقلي السنشطة دافن مستلو فري علي مرا السنشطة دافن مستلو فري علي مرا خاصكني قلبي رمضان نفرح انك قليفة خاصكني قلبي رمضان نفرح انك قليفة غساوي